حابب تشتري سيارة جديدة من لبنان للسعودية والإمارات بطريقة سهلة؟ بدك تحصل على أفضل سعر وأوطى فايدة مصرفية؟ اختار سيارتك المفضلة على wheelers.me وقارنها بأجدد العروضات من باقي الوكلاء. ولنسهل عليك بعد أكثر، هلأ صار فيك تبعت طلبك فورا أونلاين لنتصل فيك وننصحك بالسيارة اللي بتناسب ذوقك وإمكانياتك. Auto Focus تحول ل Moto Focus اليوم مع ريمكو Power Sports وكلاء كوازاكي بلبنان، ومعنا مستر كيفن فقيه اللي هو اكيد showroom manager بريمكو Power Sports، خبرنا اكثر عن طرازات كوازاكي الجديدة. كيفن، hi جورج. اشتقنا لك. حبيبي، كيفك؟ بلش الموسم ورجعت لعنا. بلش يزبط الطقس، بلش العالم يرجعوا على ال bike. وفعلا شغله كثير حلوة. انا اكيد صار لي زمان بسوق موتو و experience ولا احلى من هيك، بس الانتباه بدنا نحكي بعد اكيد بختام حلقتنا عن ال safety gear، مش بس عن ال helmet، عن كل full safety gear، عن ال full safety، ال pants لل jacket لل gloves وكل شيء. بس اليوم عم نستعرض ثلاث طرازات حلوين كثير لكوازاكي، المصنع الياباني العريق جدا بعالم الدراجات النارية واللي عنده خبره كبيرة كمان بابرز السباقات الدولية. صح. اليوم ثلاث طرازات، رح نبلش مع ال 125 Z 125، موتور كثير صغيرة مهضومة لكل يوم، وكثار بيجيبوها bike ثاني، اللي عنده bike كبيرة بيجيبها كمان يحطها حد ال bike. it's bike for everyone، يعني حيلا حدا بحب يقني bike يجرب، either بده يتعلم او he's professional rider وحابب انه يجيب موتو، هيدي الموتو it can fulfill حيلا حدا حابب يسوق موتو. حتى اللي حابب يتعلم السواقة اليوم. صح. فيها ال gear تبع، فيها ال gear، فيها كل ال options اللي موجودين على ال option على الموتور الكبيرة، بس كم gear موجود فيها؟ مزبوط. هيدي ال bike اول شيء نبلش ك engine، engine wise، engine 125 CC بتجي 1 cylinder engine. okay. four stroke. اكيد ال bike هيدا ال engine بيساعد كثير انها تكون bike فيها power، بس it's very smooth على الطريق. الشيء كمان بيساعد اذا beginner بقى حابب يبلش يسوق هيك موتور، انه فيها slippery clutch، which is a clutch that helps انه اللي عم بيسوقها يكون very easy بالسواقه وما تكون aggressive ال bike، تكون very smooth. Bike مثل ما انت كنت عم تقول جورج، عن جد في عالم عندها موتويات كثير كبيرة و engines كبار بيفضلوا يسوقوا كل يوم هيدي على انه يسوقوا الموتور الكبيره. صح. ف bike عن جد مين ما كان بيقدر يجيبها for daily use بقلب المدن، كرمال الواحد اذا حابب او حيل او وحده اذا حابة تخفف العجقه اللي الموجودة بالبلد عنا، تقدر تتحرك كل يوم، هيدا الحل. خاصة بحجمها لل 125 Z. عارف انه عاملين very special offer عليها. صح. كيفن بهالفتره. صح. لانه بعد عندنا limited quantities منها، حابين انه نعمل offer عليها اللي هو انه كان سعرها 4000 مسجله خالصه، هلا عم نعطيها بسعر $2650 including VAT and free registration. كمان يعني السعر شامل ال TVA والتسجيل، وسعر منافس جدا، رخصان منيح السعر. صح. عن السعر السابق. عم نتابع جولتنا وبنوصل على كمان bike لكل ال beginners اللي حابين يتعلموا موتور، رغم انه شكلها صراحة كثير مختلف عن محركها. أيوة. شكل كثير aggressive، كمان حجم لا باس فيه، بس الحلو فيها 300 CC plus وزن ممتاز. عم نحكي عن النينجا 300. مزبوط جورج، مثل ما كنت عم بتقول انه شكلها للموتور اللي حابب يجي يسوق bike sport وحابب انها تكون موتور شكلها حلو، بنفس الوقت engine صغير لانه هو مثلا beginner او ما بده engine يكون كبير، بيقدر يجي ياخذ هيدي ال bike. ال bike هيدي لنحكي عن ال engine تبعها، لانه هي it's one of the best بال category تبعها، انه it's two cylinder engine مش one cylinder engine. هيدي الشغلة بتعطي benefit especially عندنا بلبنان، لانه two cylinder engine ما في vibration وما في حماوه، ما بتحمل ال bike especially بقلب العجقه، لانه هدول كثير riders مرتاحة لان بيعانوا من هالشغلة، قصة الحماوه بالعجقه. فال 300 CC twin cylinder engine كثير بيساعد بهيدي الخبرية. شو سعرها اليوم؟ سعرها للنينجا 300 هلا instead of 7500 هلا صار سعرها 5500 مسجله خالصه. كمان سعر ممتاز جدا. مزبوط. لكن big offer كمان موجود على طراز النينجا 300. بنوصل للطراز الثالث اللي انا شخصيا كثير كثير حبيته. حجم محرك كمان ممتاز، 650 CC، وال bike فيها balance ممتاز، انا قعدت عليها وشفتها ودورتها. عم نحكي عن النينجا 650. مزبوط. مثل ما انت عم بتقول جورج، كمان هيدي ال bike لها اسم اللي هو sport touring. ليه اسمها هيك؟ for one certain reason، انه ال bike بتجمع بين ال position تبع ال naked bike اللي هو upright position وال position المريحة يعني ال handlebars تبعها عاليين شوي. مزبوط. وبنفس الوقت شكلها aggressive sport bike، it gives the feeling of انت عم بتسوق ال sports bike. so بتجمع بين اثنين، اللي حابب يجيب bike sport بس for example بيوجعه ظهره وما حابب انه يسوق bike كثير aggressive بال position، بيروح على هيك category من ال bikes. Bike كثير حلوه. صح. بدنا نشوف اذا سعرها حلو كمان مثل شكلها ومواصفاتها. مزبوط. قبل سعرها كمان جورج، بس بدي اقول انه ال bike 2 cylinder engine، 650 CC، و it gives around 70 horse power، so حتى موجود ال power فيها للي بحب يسوق هيك موتور. هلا سعرها 10500 including VAT and registration. كمان سعر منافس بالنسبة لحجمها ولا category كبر تبعها. المحرك، اكيد ال category تبعها. رح نتابع اكيد ونشدد على شغله مهمة جدا بختام حديثنا معك كيفن، هي ال safety. ال safety. انتم وكلاء ل brands مهمين. مزبوط، نحن وكلاء ل Nolan Group اللي هو عنده helmets، و Speedy on Track for ال gear من الجاكيت او ال pants او ال boots. عن جد هلا الحلو بهالشغلة بلبنان، ال lifestyle تبع ال bikes تغير كثير، وصارت العالم اكثر عم بتروح انه ما تظهر بلا safety gear، وعم صرنا عم نشوفها على الطرقات اذا حصلا بس تشوف موتورات حسن الوضع. كثير تحسن عن ايام قبل. صح. بقى هيدا كان جولتنا لليوم، ثلاث موتوريات بثلاث احجام مختلفة وباسعار مختلفة طبعا، بس اسعار كثير affordable. مبلشين ال season ب offer ات مهمة كثير. وبحب عن جد اقول للي حيلا حدا بحب يعمل test drive ينزل عنا على ال showroom على المتحف او يدق لنا على 1599 to book his test his. عرفت كمان انه عندكم zero down payment اذا حدا بده يشتري. مزبوط، كرمال ال payment facilities، في عنا facility تقسيط لحدود 5 سنين including zero down payment. حلو كثير. so ما في، ما بنضطر حدا يدفع down payment، وفي قسط لحدود الخمس سنين. شكرا على وجودك معنا كمان. Thank you، جورج. نشوفك بحلقات مقبله. بكره تابعونا مع ريمكو Week، ان كان دراجات نارية او سيارات، واكيد بنشوفكم بحلقة مقبله. حابب تشتري سيارة جديدة من لبنان، السعودية والإمارات بطريقة سهلة؟ بدك تحصل على أفضل سعر وأوطى فايدة مصرفية؟ اختار سيارتك المفضلة على Wheelers.me وقارنها بأجدد العروضات من باقي الوكلاء. ولنسهل عليك بعد أكثر، هلأ صار فيك تبعت طلبك فورا أونلاين لنتصل فيك وننصحك بالسيارة اللي بتناسب ذوقك وإمكانياتك.